السلام عليكم. غنحاولوا نديفلوبيو هاد الانترفاس هاد الانترفاس فيها اون لابيل بعدا في الاول، و ابخي كاين جوج ديال لي ليست الاولى والليست الثانيه، واحد البوطون. دونك اول حاجه الهدف هو اننا نمانيبيليو شويه ديال لي ليست، نشوفوا كيفاش خصنا نتعاملوا مع لي ليست في جافا. الحاجه الثانيه هي كيفاش نقدو يعني نافيكتيو كل بوطون اكسيون بيرفورمانت الخاصه به بطريقه مباشره، بلا ما نكرييو كلاس وحده اخرى اللي كتامبليمونتي اكسيون ليسنر. يعني كيفاش اننا نديرو لا بروغراماسيون ديال شاك بوطون، درنا له لا ديفينيسيون ديالنا في لا فينيتر ديالنا مباشره بلا ما نصوبو كلاس وحده اخرى كتامبليمونتي اكسيون ليسنر. دونك غنشوفوا هاد لا فورم كيفاش نديروها، كيفاش نصوبوها. هاد لا فورم خدامه بالطريقه ديالاش. هنا عندنا ليست، هادو ليست ديال لي لونغاج دو بروغراماسيون. هنا عندنا ليست ديال لي لونغاج دو بروغراماسيون، هنا ليست ديال لي فريم ورك. بمعنى الا مشيت عزلت جافا وعزلت هنا سبرينغ، غيقول لي وكليكيت على البوطون شاو، شنو غيافيشيني هنا؟ بروغرامين لونغاج سيليكتد هو جافا، يعني اللونغاج اللي مسيليكسيوني هو جافا، والفريم ورك اللي مسيليكسيوني هي سبرينغ. دونك الا مشيت عزلت سي بلس بلس غيقول لي، وعزلت هنايا توربو سي بلس بلس غيقول لي بروغرامين لونغاج سيليكتد هو سي بلس بلس، الفريم ورك سيليكتد هي توربو سي بلس بلس. دونك غيعطيني في هاد اللابيل، في هاد ليتيكيت غيعطيني ياش شكون هما لي زيليمون لي سيليكسيوني في هاد لي دو ليست ديالنا. دونك نتوكلوا على الله، نحاولوا بعدا نبداو نكرييو كونستركتور ديال لا كلاس ديالنا. يسوفي نكليك على الحرف الاول د لا كلاس كونترول اسباس نبك على اونطري. دونك هنا عطاني الكونستركتور ديال لا كلاس ديالنا. دونك غنمشي هنا هادي اكستاند جي فريم، اكستاند جي فريم باش اون فوا نكريي مانيبيلاسيون ليست راه تكريا لي اوتوماتيكمون فينيتر. دونك اكستاند جي فريم. دابا حيت حنايا ديجا التريتمون ديالنا شنو هي فينيتر فيها شي حاجات، هي دونك هي فينيتر بلوس كو دي شوز. دونك فينيتر زائد شي حوايج. دونك ملي فينيتر زائد شي حوايج، دونك هنايا خصنا لا كلاس ديالنا تكون اكستاند جي فريم. دونك هنا غنعيطو الكونستركتور ديال لا كلاس مير ونعطيوه التيتر د لا فينيتر ديالنا، ونعطيوه التيتر د لا فينيتر ديالنا. هنا نديرو بروغرام voilà, programming par exemple. هذا التيتر. دونك هنا غنقول له set visible true باش الفينيتر تبقى تبان لنا visible true، set visible true. هنا غنقول له set layout ونحطي layout par défaut nul. علاش؟ باش نقدر نتحكم في لا بوزيسيون ديال كل اليمون بلي كوردوني، كل اليمون ديبلاسيه بالفينيتر ديالي بلي كوردوني ديالو. اي غنقول له سيت سايز باش نحدد لا طاي ديال لا فينيتر ديالي. سيت سايز نعطيه لا طاي باغ اكزومبل 450 ولا 450,450. حددنا له لا طاي ديال الفينيتر ديالنا. ديما الا كانت التسميه د ميثود كومبوزي دو دومون السميه الاولى مينيسكول ابارتير من السميه الثانيه الحرف الاول ماجيسكول. غنحاولوا نبداو بلا كرياسيون ديال لابيل ديالنا. نديرولو هنا لابيل ال ايكال نيو لابيل، لا جي لابيل الافضل، جي لابيل. اللابيل مبريديفيني بجوج ديال لي بيبيوتيك، كاينه في سوينغ وكاينه في الا دبليو تي. حنا خدامين دابا بالسوينغ. دونك الفرق ما بيناتهم هنا في هذه المرحله هذه، هلا درت لابيل هكا راني خدام بلابيل ديال ا دبليو تي، حيت لابيل كاينه في الا دبليو تي. نقولوا لابيل ال ايكال نديرها هكا
ها هو هنا قال لي امبورتي جافا AWT. دونك هانتوما لابيل كاينه في AWT، ولكن جي لابيل كاينه في سوينغ. دونك AWT هو بيان سور كاين بزاف ديال لي كومبوزون ديال AWT ديال البيبليوتيك AWT مازالين خدامين بها. مي دابا لي كومبوزون اللي تغوديفيناو في سوينغ كنخدموهم هما اللي تعاودوا تصوبوا لنا في سوينغ. دونك لابيل ملي كنخدم لابيل يعني كنكون خدام بلا بيبليوتيك AWT كاين كالك يعني نقدروا نقولوا في اللوك كاين واحد سيغتان شويه ديال الاختلافات في المظهر ما بيناتهم. ديال سوينغ افضل من ديال AWT، مي كاين دي كومبوزون ما وقع لهمش لا ريديفينيسيون في سوينغ. داكشي علاش كاين شي وحدين كنخدموا ديال AWT وكاين شي وحدين كنخدموا ديال سوينغ. دونك بما ان لابيل عندنا مصوبه في السوينغ كنخدموا جي لابيل ديال السوينغ، حيت هما جوج ديال لي بيبليوتيك كيعناو بلي كومبوزون غرافيك ولا لي كونترول غرافيك. دونك هنايا AWT هي لونسيان، سوينغ هي جديده. كنخدموا بجديده لان كوتي لا في لي زوبجي ديال سوينغ هما ليجي بارابور ل AWT، ماشي ليجي بزاف مي ليجي بارابور ل AWT. دونك كنخدموا بسوينغ لان هي لا بيبليوتيك جديده. مي كاينين سيغتان كومبوزون ما تعاودوش بالسوينغ، ما تصوبوش من جديد. دونك ديك الساعه كنخدموا بلي كونترول اللي كاينين في AWT. دونك انا نقول له جي لابيل ال ايكال نيو جي لابيل. ها هي حنا كرينا لابيل ديالنا. دونك نحدو لا بوزيسيون ديالها، دونك غنقول له ال بوان سيت بوند ونعرفو كيفاش نحطو لا بوزيسيون ديالها. دونك نقدو ال بوان سيت بوند نعطيها اكس و ايغريك، نقدر ندير 50 لا لارجور ندير 300 حيت لو تكست غيكون كبير في هاد لابيل هادي، وهنا ندير 30 باغ اكزومبل. نقدرو نكبرو كاع على هاد 300، نديرو 350 350. دونك حنا لابيل ابخي هاد لابيل غنأجوتيوها، غنعطيوها واحد التكست في الديماراج باش تبان لنا. دونك غنقول له هنا بروغرامي، ابخي لابيل ديالنا غنمشي ناجوتيها في الفينوتر ديالي. غنقول له اد ال مور لابيل غنمشيو نكرييو البوطون ديالنا. غنقول له جي بوطون ديالنا بي ايكال نيو جي بوطون، اي هاد البوطون ديالنا نعطيوه ياش ليتيكيت ديالو اللي هي الشاو، ونحدو لا بوزيسيون ديالو بي بوان سيت بوند ونعطيه لا بوزيسيون ديالو، بمعنى نعطيه اكس ديالو و ايغريك ديالو، دونك اكس نقدو نقولو باغ اكزومبل هي 200، ايغريك نقدو نعطيوه هو 150، ولا لارجور ديالو نديرولو 80، ولا هوتور ديالو نديرولو 30. ناجوتيو البوطون ديالنا اد بي بوان فيرغول. قلنا دابا خاصنا نكرييو ليست، غنمشي نديرلو جي ليست. دونك ملي كنكتب دابا جي نلقاو جي في البدايه ديال الكومبوزون، عرفوا هذاك الكومبوزون راه بري ديفيني في سوينغ. ملي ما تكون جي راه صافو دير راه في ا دبليو تي. دونك غنديرلو جي ليست. هنا هادي ليست غتكون لي زيليمون هما عباره على دي شين كاركتر. غنقول له هنا سترينغ ال1 لا ليست الاولى ايكال نيو جي ليست هكا نحدو. مي هاد الليست هادي في الديبار ملي كتجي نكريوها، الا جيت هكا كنلقى انها باش ناليمونطيها عندي واحد العدد ديال الطرق. نقد
نستعمل فيكتور، نقد نستعمل ليست موديل، نقد نستعمل ليست ديال لي زوبجي، نقد نستعمل طابلو، هذا اوبجيكت طابلو، يعني ليست موديل، طابلو ديال لي زوبجيكت، يعني في هذه الحاله هذه يكون طابلو ديال لي شين كاركتير. نعمر فيكتور غندوزها بارامتر ديال ليست ديالي، ولا نخدم بليست موديل. دونك تقريبا لا ليست طابلو وفيكتور واضحه. غنخدمو دابا نحاولو منها نتعرفو على ليست موديل وطريقه الخدمه ديالها. غنحاولو دابا نخدمو بليست موديل. دونك يعني في الديبار ملي كنجي نكرييها كنعطيها اون بارامتر ديالها شكون هي ليست موديل ديالها، حيت ليست موديل ديالها هي اللي غتكون فيها لي زانفورماسيون لي فالور. دونك هنا غنقول له حيت ليست موديل راه كاينه اون انترفاس، دونك لا كلاس ديالها سميتها ديفولت ليست موديل، حيت ليست موديل راه انترفاس، هو تيقول لك عطيني شي كلاس كي امبليمونت ليست موديل. دونك هنا غنقول له ديفولت ليست موديل، ها هي ديفولت ليست موديل. غتكون هذه ليست موديل اعتبروها دابا في هذه المرحله كما لو انها فيكتور، كما لو انها ليست، مي هاد ليست ادابتي، هاد ليست واحد لوبجي كنشارجيوه بلي دوني، هادوك لي دوني هما اللي غيبانوا لي في هاد الكومبوزون غرافيك جي ليست ديالي. دونك هادي ليست ديال ديال لي شين كاركتير، نقول له هنا سترينغ نسميها L1 ايغال نيو ديفولت ليست موديل، ديفولت ليست موديل. دونك حنا كرينا لا ليست ديالنا، خصنا هاد لا ليست ديالنا نعمروها بلي زيليمون ديالها. غنقول له L1 بوين عندها لا فونكسيون اد element، ليليمون الاول عندنا هو سي بلس بلس بي اش بي. دونك هنا نديرو سي L1 بوين اد element سي بلس بلس L1 بوين اد element جافا L1 بوين اد element PHP. هنا ندير PHP. دونك دابا لا ليست ديالنا عمرناها بلي زيليمون. هاد الليست ديالي نبدل هادي سميتها L1، دونك غادي نسميها شي سميه وحده اخرى، نسميها ليست 1 ليست 1. دونك هنا دونك دابا هاد L1 هاد لا ليست ديالي اللي عمرتها بلي زيليمون ديالي هي منين هو ليليمون اللي غياليمونتي شكون لا ليست 1. يعني كنقول له هاد ليست 1 ملي تبان لي عامره بلي زيليمون اللي بريديفيني في L1. شكون هما اللي بريديفيني في L1؟ هي سي بلس بلس جافا و بي اش بي. ابخي هاد لا ليست هادي خصنا نحددو ياش لا بوزيسيون ديالها. غنقول له ليست 1 بوين سيت بوند هكا، ونعطيه لي كوردوني اكس يغريك لا لارجور. دابا خصها تكون كبيره لا ليست، راه ماشي غنقول له صغير، ها لا ليست كبير، لا ليست كبير، يعني خصني نعطي لا لارجور لا هوتور بجوج كبار. دونك نعطي هنايا باغ اكزومبل 75، غندير هنايا هكا نفس الحاجه ندير. دونك ها لا ليست دابا ديالنا تكريات، وحنا حددنا لا بوزيسيون ديالها. دونك غندوزو دابا لا كرياسيون ديال لا ليست الثانيه. دونك حتى هي نفس الحاجه. هاد لا ليست الثانيه شنو خاصني ندير لها؟ خصنا ندير لها ديفولت ليست موديل. الا انتبهنا هنا ملي كنجي ندير هكا، هو ما كيعطينيش ديفولت ليست موديل، هو كيعطيني خصني يكون عندي اوبجي دو تيب ليست موديل. مي حنا مشينا كرينا ديفولت ليست موديل. علاش؟ هاد ليست موديل اللي كيقول لي هنا في البارامتر ديالو هادي انترفاس، ما يمكنليش نكري اوبجي دو تيب لانترفاس. يعني هو تيقول لك عطيني اوبجي دو تيب اي كلاس كتامبليمونتي هاد لانترفاس ليست موديل، ولا كلاس اللي كتامبليمونتي ليست موديل شكون هي؟ هي ديفولت ليست موديل. يعني دابا عطيتو هنايا في هاد البارامتر هذا اي كلاس كتامبليمونتي ليست موديل غيخدم. يعني انا ممكن نمشي نصوبو كلاس وحده اخرى ديالنا وتكون هاد الكلاس ديالنا كتامبليمونتي ليست موديل راه، وندوزها له هنا اون بارامتر غدوز. اما ليست موديل راه انترفاس، ما يمكنليش نكري اوبجي دو تيب انترفاس. دونك هنا غنمشي ندير له الان ديالي، غنمشي ندير بوين فيغ، نحاول نكري ليست موديل. نشوفو هاد ليست موديل، ليست موديل ها هي. غندير له ال ايغال نيو
دابا هنا لي زوبجي ديالاش ندير ليست موديل نسميها string ايكال نيو ليست موديل. حنا كريين. شوفوا شنو داير، حل لي مباشره، ما عطانيش نزول هذه، يعني يمكن لي نامبليمونطي انترفاس مباشره. حل لي هذه. دونك هنايا زول هذيك ال نبدلها السميه ديالها نسميها ال جي. نشوفوا شنو عطاني. دوبليكات ماشي دوبليكات، دابا لوكال فاريابل. هنا هو قال لي كانوت انستونسيات دو تيب ليست موديل. ميمكنليش نانستونسي هاد تيب ليست موديل. علاش؟ لان لي زانترفاس ميمكنناش نانستونسيوهم، ميمكنناش نكريو اوبجي دو تيب انترفاس، حيت ليست موديل هي عباره على انترفاس. دونك انا ندير بنفس الطريقه، نمشي نكري ديفولت ليست موديل الثانيه باش ناليمونتي لا ليست الثانيه. نقول له ديفولت ليست موديل غتكون حتى هي ديال لي شان كاركتير هكا، سترينغ نسميها L2 equal new default list model. اي هاد لا ليست الثانيه ديالنا L2 نعمروها حتى هي بدي زيليمون. نقول له add element. لي زيليمون اللي عندنا هنايا، ليليمون الاول هو توربو سي بلس بلس. الناس اللي شافوا توربو سي بلس بلس، دونك هنا توربو سي بلس بلس. دونك L2 point add element. دونك هنا سترات باش نعرفو بلي سترات فريمورك كاينه حتى في جافا. دونك L2 point add element بنفس الطريقه عندو spring بنفس الطريقه. L2 point add elements، لا add elements نديرو هنا y الله. دونك هنايا L2 point add حنا عمرنا لا ليست ديالنا. ابخي خصنا نكرييو لوبجي لا ليست ديالنا. جي ليست نسميوها ليست 2. جي ليست ديال لي شان كاركتير. دابا سترينغ حتى هي سترينغ نسميها ليست 2 equal new list new جي ليست. ها هي new جي ليست. خصنا ناسوسيو لها هاد لا ليست غتكون اليمونتي ابارتي من L2. يعني حنا هذا هو الديفولت، هذا هو ليست موديل ديالنا، غندوزو ل L2. شنو بقالنا؟ بقالنا لهاد لا ليست هادي خصنا نحدو مباشرة لا بوزيسيون ديالها. غنقولو ليست 2 ليست 2 بوين set bond نعطيو لا بوزيسيون. الاولى جاتنا 100 الثانيه نقدو نديرو يكون عندها اكس بحال دونك هنا نديرو 100. اكغيك نديرو 200 حيت الاولى فيها 100 والعلو ديالها 75، دونك غادي نديرو لها 200 ونديرو في العرض والطول نفس الحاجه. هنا ندير 7 5 ندير 7 5. منساش ناجوتي لي زيليمون ديالي كاملين. دونك ناجوتيو اد بقات عندنا ليست 1. هنا الترتيب ما تيهمش في الحاله ملي نكونوش خدامين باللاي اوت. دونك عاوتاني نقولو اد ليست 2 بوان فيرغول. كنعتقد اكزيكوتي وعندنا لابيل بوطون جوج ديال لي ليست اكزيكوتي. باش نيكزيكوتي خصني ديجا نعيط لهاد الكونستركتور هذا، نقول له نيو، حيت بويسك كنا الكونستركتور نعيط له بنيو. غندير له نيو مانيبيلاسيون ليست. ها هي بوان فيرغول ان اكزيكوت. دونك ها هي باتنا الانترفاس ديالنا. دونك الهدف ديالنا غنكوشيو شي اليمون هنا في لي لونغاج وغنكوشيو شي اليمون هنا في لي فريمورك. منين كليك على الشير تبان لي هنايا.
دونك غندوزو دابا البروغراماسيون ديال بوطون ديال. هنا نقد البوطون اللي عندنا فين هو هذا. هاد البوطون هذا نقد اوليو باش نجي نديرلو هنايا implement action listener ونمشي نصوب لا ميثود هنا، ندير لا ميثود هنا وندير لها لامبليمونطاسيون ديالها، نقد كل بوطون نديرلو لامبليمونطاسيون، نديرلو التريتمون ديالو مباشرة حداه، باش من بعد كنكون عارف ان هاد البوطون ها هي لاكسيون، ها هي التريتمون ديالو. كل بوطون نقد ناسيسيلو مباشرة التريتمون ديالو عن طريق بي بوان اد اكسيون ليسنر. اد اكسيون ليسنر بي هو البوطون اد اكسيون ليسنر ها هي. وهنا كنديرولو كنحاولو كنقولو نيو، نورمالمون نيو اكسيون ليسنر هادي انترفاس، مكاينش نكريي انترفاس. هاي نيو اكسيون ليسنر. اون فوا كتكريا تيقول لك بغيتي اسيدي تكريي هادي، غيكون اوبجي انونيم، بغيتي تكريي هادي وامبليمونتي هادي. يعني خصني ندير له لامبليمونطاسيون ديال هادي مباشره. انا يلاه كتبت نيو اكسيون ليسنر، درت على كونترول اسباس وعطاني هاد الكود هذا. يعني هذا هو التريتمون اللي غتكون عندها علاقه مع هاد البوطون هادي. هادي هي التريتمون ديال هاد البوطون هادي، بمعنى هنا عندي تريتمون ديال هذا. يعني اي بوطون نقد لك انا عندي بزاف ديال لي بوطون، كل بوطون نمشي ندير له بي بوان اد اكسيون ليسنر وندير له نيو اكسيون ليسنر ونديفيني الكود ديال اكسيون بيرفورمانس ديالي. دونك دابا غندوزو شنو غيدير هاد البوطون هذا، نشوف غادي واش غيعيط له. غندير هنا سيسو شي حاجه، سيسو شي ميساج، نيكزيكوت. شاو ها هو عيط للبوطون ديالو. دونك الهدف ديالنا هو نريكوبيري ليليمون لي سيليكسيوني في لا ليست، ولكن ديجا ربما تكون لا ليست ما مسيليكسيوني فيها حتى شي حاجه، نقد نكون مازال ما سيليكسيوني حتى شي حاجه وبقت على الشاو. دونك غنفيريفي بعدا واش كاين شي اليمون سيليكسيوني. باش نعرفوا واش كاين شي اليمون سيليكسيوني كاينه واحد لا فونكسيون اللي هي سيليكتد اندكس، كتعطيك الانديس ديال ليليمون اللي سيليكسيون، الانديس ديالو. يعني هذا الانديس ديالو 0، هذا الانديس ديالو 1، هذا 2، هذا 3، بنفس الطريقه في لايست ديال هذا 0 1 2 3. الا ما كان حتى واحد سيليكسيوني لا فالور ديال سيليكتد اندكس كتكون ناقص 1. اجي نجربو هنا، غنافيشيو اندكس ايكال حداها ليست. شوفوا ملي غنكتب ليست شنو غيدير لي. ها هو ليست، انا عندي ليست 1 السميه ديال لا ليست ديالي، خصني نقول له ليست 1 بوين get selected index. اول حاجه ما عرفهاش السبب، حيت لا ليست لا ديفينيسيون ديالها حنا دايرينها مور البوطون. يعني هنا في هذه الحاله هذه خاصني البوطون لا ديفينيسيون ديالو تولي هي اخر حاجه، هاك هي تولي التالي. هاي واخا هنا غنمشي ندير له ليست 1، نشوف ليست 1 بوين عرفها دابا عاد عرفها. واخا نقول له get selected index، get selected index، selected index. هذا قلنا الانديس ديال ليليمون لي سيليكسيون، غن اكزيكوت. هاي دوك نبك على دابا عطاني ناقص 1. علاش؟ لانني ما مسيليكسيون حتى شي حاجه في لا ليست الاولى. سي بلس بلس شاو عطاني 1. هاي علاش؟ لان سي هي 0 سي بلس بلس هي 1. دونك انا الا كنا ما مسيليكسيون حتى شي حاجه ما عنده ما يبان لي في هذا اللابيل هذا. الا كنت ما مسيليكسيون شنو يبان لي في هذا اللابيل؟ ما عنده ما يبان. دونك انا غندير له، غندير باش نبدا اون شين كاركتير اللي غنحط فيها التكست اللي غيبان لي في التكست اللي غيبان لي في اللابيل الاولى، غنسميها داتا ولا شي حاجه ايكال شين فيت. دونك if list 1 point get selected index، get selected index différent de -1. الا كان différent de -1 غنقول له، الا كان زعما لا ليست الاولى مسيليكسيوني فيها شي اليمون غنقول له داتا égal à programming langage langage selected. programming langage selected data égal نديرو هنا programming
langage selected وندير juste à côté l'élément اللي sélectionné في la liste هي liste 1 point get selected liste 1 liste 1 باش نريكوبيري l'élément اللي sélectionné point get selected value دونك هكا كناخد لا فالور ديال l'élément اللي sélectionné غنجربو هي هادي دابا ديجا داتا راه ما افيشيناهاش غنحاول الداتا فين نافيشيوها في اللابيل ديالنا دونك غنديرلو هنا label point label point set label ما خدمهاش علاش label شنو سميناها l point set text data قلت له هذا هو التكست اللي تحطو في اللابيل كليك على هادي قال لي اندكس ايكال موان زان داكشي علاش ما دار والو دونك غنمشي نكوشي جافا قال لي بروغرامي لونغاج سيليكتد هو جافا دوك على هادي بروغرامي لونغاج سيليكتد هو سي بلس بلس نفس الحاجه دونك اللي بقى لنا دابا التريتمون ديال لا دوزيام ليست if list 2 point get selected index différent de moins 1 حيت الا كان كيساوي moins 1 حتى حاجه ما مسيليكسيوني دونك غنقول له data plus égal à دونك غنديرو هنا data plus égal نديرو فيرغول framework selected deux points هكا virgule data plus framework selected غندير هنا plus list 2 point get selected value get selected value هكا point virgule نديرو هاد التيست هذا غنحاول نسيليكسيوني هنا جافا نسيليكسيوني هنا سبرينغ شيل دونك هنا هذا ما بانش لانه اللابيل العرض ديالها خصو يتزاد نشوفو اللابيل نديرو هنا 400 نديرو 450 ونديرو في لا فونيتر ديالنا نكبروها شويه 450 واخا نديرو لها هنا هي هادي نديرو لها باغ اكزومبل 550 شوف نكوشيو بعدا شي حاجه شوف ها هو عطانا الريزولطا ديالنا غنطعمو ليكزارسيس ديالنا بواحد الاضافه جديده بمعنى هنا كليكيت على جافا نقدر نكليك على سترات وندير شير مي باغ اكزومبل بور جافا ممكن نكوشي سترات و سبرينغ في نفس الوقت بجوج بيهم داخلين في الفريمورك ديال جافا دونك هنا ما يمكنليش نكوشي لي دو على فوا غنحاول بغيت نكوشي بليزيور نكليك على كونترول ونكليك على كونترول ونكليك دونك نص بغيت نديسيليكسيوني نبقى باك على كونترول ونكليك على الحاجه اللي سيليكسيوني هي ديسيليكسيون دونك انا بغيت الا سيليكسيون حتى بليزيور هنا كيفاش الطريقه باش نقد نقول له فريمورك هي سترات ويزيدني حداها باغ اكزومبل سبرينغ في هذه الحاله دونك هنا كيفاش نقد نريكوبيري بليزيور فالور سيليكسيوني من ليست بغيناها نزيدوها اضافه في هذا ليكزارسيس هذا اول حاجه هنا ما نقولوش عطيني لا فالور لي سيليكسيوني حيت ماشي فالور وحده غنقول له get غنجربو كاينه list 2
بوان get selected value هي هادي get selected value. غنشوفو شنو التيب د روتور ديالها. get selected value كتعطينا هادي كتعطينا هكا كتعطينا ليست ديال لي زوبجي، وحنا هاد لي زوبجي ديالنا هما عباره على على ديشنت كاركتير. يعني نقدو نديرو له حنا لي زوبجي اللي هو عطاتنا طابلو د اوبجيكتس، ولكن حنا عارفين انها هاد ليست ديالاش راه ديال لي شانت كاركتير. دونك هنا غنديرو له بهاد الطريقه هادي، غنقول له عطينا لا ليست، وكما ديك لا ليست غنباركوريوها، غنديرو لها بوكل لان هنايا بليزيور فالور. دونك نقد نمشي ندير له هكا، بعدا ندير له اوبجيكت هكا تي ولا اليمون سميها اليمون سيليكسيوني ايكال ليست دو بوان جيت سيليكتد فاليو. دونك دابا شنو غيكون فيها؟ كاع لي زيليمون اللي سيليكسيوني فاش في سميتو في الكومبو في الليست ديالنا. دونك هكا غنريكوبيريو كاع لي زيليمون سيليكسيوني في لا ليست ديالنا. واخا دونك هنايا نقدو نقبطو هاد ليليمون ونافيك هاد لا ليست نافيكتيوها لهاد او اس هادي ديالي، وفي التالي ندير لها نباركوريها نباركوري هاد او اس هادي، ونقبط كل اليمون كل اليمون سيليكسيوني نزيدو فاش في الداتا ديالنا. غندير فور ندير اوبجيكتس نباركوري لي زوبجي اللي عندي. حنا عارفين ان هاد لي زوبجي هما دي شانت كاركتير، نسميها باغ اكزومبل او فين في او اس، ونشد بحال لاكولاد ونشد. يعني هاد او الاول لا فالور الاولى ديال او شنو غتكون هي اول اليمون سيليكسيوني فين في لا دوزيام ليست. المره الجايه او غتكون هي لا دوزيام اليمون سيليكسيوني في لا دوزيام ليست. نقدو باش نيفيتيو اننا نكري واحد طابلو واحد اخر بهاد او اس. شنو هي ليست دو بوان جيت سيليكتد فاليو، غنقبطها مباشره هنا ونحطها في البلاصه هادي. دونك قلنا له get selected value مباشرة بهاد الطريقة هادي. دونك او غتكون هي ليليمون الاول في لا ليست ديال لي فالور سيليكسيوني، المره الجايه غتولي هي ليليمون الثاني، وهنا بقى لنا غير ديك ليليمون لي سيليكسيوني نزيدوه على داتا ديالنا. دونك غنقول له داتا بلس ايكال، ونقول له او بلس بويسك انها اوبجيكت، يعني غندير له بلس شان فيل هو يحولها لي اون شان كاركتير، اي غنافيكتيو في التالي الداتا ديالنا. دونك سيليكتد فاليو في الاول غتكون هي سبرينغ، هي سترات، موراها غتكون هي سبرينغ. حنا ماشيين اكزيكوتي، نمشي هنايا نكوشي جوج، دونك عطاني سيليكتد سترات سبرينغ. لا فالور الاولى سيليكسيوني هي سترات، يعني تقول اول فالور غتاخدها او هي سترات، وثاني فالور غتاخدها او هي سبرينغ. الفرق ملي نقول له عطيني لا فالور وحده نقول له فاليو get selected value، ملي نقول له عطيني لي فالور لي سيليكسيوني get selected value مي كنزيد اس باش كنقول له عطيني لا ليست ديال لي فالور اللي هما سيليكسيوني. في الاخير نتمنى هذا الشرح يكون واضح لهاد لي ليست، زائد كيفاش نريكوبيريو بليزيور فالور سيليكسيوني في نص لا ليست، بزاف ديال لي فالور كونو سيليكسيوني شنو هي الطريقه اللي بغينا نريكوبيريهم. دونك هذه اضافه زدناها في هذا ليكزارسيس. غنرجع الحاجه الثانيه اللي كنا شفنا هي كيفاش انني البوطون مباشره نافيكتيلو لا ميثود ديالو، يعني مباشره كيف نكري البوطون نقدر نقول له اد اكسيون ليستنر وندير له تريتمون ديال البوطون، كل بوطون ندير له تريتمون ديالو حداه باش كنيفيتي فوالا، يعني كيكون الكود واضح شويه، تنكون لا داعي ديك الساعه انني نهبط ونقلب على شكون هي لا فونكسيون اللي كيكزيكوتي هذا البوطون هذا. نتمنى يكون الشرح يكون واضح، وبيان سور لا عندكم شي تعليقات ولا اسئله ولا طلبات تقدروا تخليوها لنا في لي كومونتير. مرحبا ونهاركم مبروك.